أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة البروج مكية. سورة البروج مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. والسماء ذات البروج. واليوم الموعود. واليوم الموعود. وشاهد ومشهود. وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود. النار ذات الوقود. إذ هم عليها قعود. إذ هم عليها قعود. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله. إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. لله العزيز الحميد. صدق الله